كيفاش نقيسوها الظرفية الاقتصاديه؟ الظرفية الاقتصادية نجموا نقيسوها برشا حاجات. نجموا نقيسوها بالناتج المحلي الجملي، اللي هو المجموع اللي تنتجه البلاد التونسيه، زيت زيتونه، فوسفات، خدمات، سياحه، وهذا الرقم est-ce que زاد والا نقص. نجموا زيدا نشوفوه من العجز التجاري، قداش تونس تصدر وقداش قاعدة تورد. نعرفوا اللي هي مثلا تورد طاقه، تورد الات، ونصدروا زيت زيتونه وتمور وملابس. نجموا زيدا نشوفوها من المدفوعات. شنو المدفوعات؟ اللي هو كما دفتر حسابات نتاع البلاد، قداش عندنا مديونيه، قداش يدخلوا لنا فلوس. وكما نجموا فات نشوفوها زيدا من المؤشر الاسعار والاستهلاك في تونس، معناتها قداش التونسي يصرف، قداش التونسي يقدر يشري. donc هذايا هو كيفاش نجموا نقيسوها. وفما زيدا معدل البطاله. هو معدل البطالة حاجة بالحق معناتها تكون فاتت، اما نجموا كمان من معدل البطالة نشوفوا est-ce que الانتاج يكفي باش نشغل شباب جدد والا لا. فما زيدا مؤشرات الثقه. ايش معناتها ثقة المستهلك؟ est-ce que المستهلك عنده ثقة في المستقبل المالي نتاعو؟ est-ce que يعرف اللي هو راهو مقدورته الشرائية تنجم تتريكل والا لا؟ زاد الثقة نتاع رجال الاعمال، est-ce que رجال الاعمال يجموا يحبوا يستثمروا في البلاد والا لا؟